لكم اليوم دونك عندنا في ستور دي جي اي ديال كازابلانكا ديال المغرب. اليوم غنقدموا لكم كلكم برودوي. دونك عندنا دي نوفو زاريفاج معروفه راكم عارفينها اوسمو اكسيون. كاين بيان سور اوسمو موبيل 2 une boîte ailleurs qui est بزاف الناس. هذه juste avec le téléphone, mais هذه c'est la nouvelle Osmo Action ديال DJI اللي كتكونكورونسي directement la GoPro 7. Bien sûr, maintenant ça je suis là. On est aussi une boutique ديال les accessoires ديال drone. وغنديرو d'ailleurs Inch'Allah les unboxing ديال Mavic 2 Pro, Inspire 1, Inspire 2, Phantom 4 ou M210 V2 pour l'industriel, pour les gens qui barine. Ils équipent au drone, عندهم une entreprise. Alors, on va vous montrer une vidéo comment faire. هادشي كله دابا غنخليوه في 6 ساعات. Donc aujourd'hui غنديرو الديبالاج ديال لا Osmo Action. غنديرو لا Osmo Action، من بعد غنديرو ان شاء الله لا Osmo Mobile 2، Osmo Pocket. وحنا غادي بحال هكا الا عندكم اسئله ولا عندكم شي حاجه بغيتي تعرفوا على البرودوي مرحبا، راه كاينه لاباج ديالنا دي جي اي ماروك مدينه ستريت دي جي اي. و بيان سور عندنا لو يوتيوب ديالنا دايوغ كنطلب منكم تشاركوا في هاد البلاصه هنا لتحت مدينه ستريت جروب. ديروا ما خسروا والو، جوست ان ابونمون باش تبقاو او كورون، تبقاو على علم بلي فيديو الاخرين اللي كنلوحو. حنا كنلوحو تقريبا من فيديو بار سيمين دابا، وتكون على علم على داكشي اللي كنلوحو والمعلومات وعلى الستور، على الدرون، على لي برودوي كاع ديال دي جي اي. نبداو بالديبالاج ديال لا نوفيل اريفي عندنا في ستور دي جي اي. دونك حنا الوحيدين اللي كنجيبو هاد لي برودوي بيان سور، حنا الاولين ان توكا، كنهضروش على درب غلف والناس اللي كيبيعو فيهم. لي برودوي ديالنا garantie, bien sûr 1 an. Il y a qu'un fait un مشكلة كاع سنة. كنشكرو سي ماهر اللي خلانا نحلو البرودوي ديالو باسكو جبنا غير كيلكو بياس مشاو سور بلاص. حنا ديما لي برودوي ديالنا سو بليستر، سادير الميكا ديالو هنا نخلصو اللي هنا. تادا تقريبا بحال GoPro، ميم سيستم، دونك هي كتحل بحال GoPro. كاينه بلاصه الباتري هنا، كنحلوها من بعد. لي زاكسيسوار ديالنا de toute façon بعد راه نديرو بها دي تيست. Alors, هضرنا على لي زاكسيسوار. هما لي زاكسيسوار ديالها. هي لا باتري ديالها كتحلها. هاهي équipée. La pochette ديال لا باتري. Osmo بلا باتري ديالها، مي كنكونسيي لكم تشريو دي باتري وحدين اخرين. واللي داروا خيرا دي جي اي سي كو خداو لي تقريبا لي ميم برودوي كو GoPro. دونك صافي الا عندك لي فيكساسيون ديال GoPro ما كتحتاجش كاع تاخد دي زاكسيسوار من الاخرين، حيت اوتوماتيكمون لو بواتي فيه لي ميم فيكساسيون. نتوما تشوفوها هنا فيه لي ميم فيكساسيون كو لي GoPro. دونك هناكم الله اللي عنده GoPro باغي يدوز على Osmo Action هانياتهم. دونك كاين فيكساسيون le boîtier, le câble pour recharger, il y a la Osmo. Voilà. Bon, bien sûr qu'il y a des produits chinois qui sont pour le GoPro, Osmo Action, Osmo Pocket, c'est comme je l'aime. Donc moi je vois l'inboxing ديال le produit ما نكذبش عليكم، حنا جربناه ديجا باسكو انا براسي واخد وحده. وغنديرو لكم لي تيست وغنديرهم في هاد لا فيديو هادو باش تعرفوا اكزاكتومون شنو كاين. دونك لا GoPro 7 هي مزيانه الحقيقه، الثمن ديالها شويه قاس. GoPro جربوا يمشيو تو سكي درون ما تمشي عليهمش. دي جي اي كتبقى راكم عارفين كتبقى لا غارونتي وكتبقى لا ريفيرونس في تو سكي درون. ودابا تلاحظوا هادشي ديال الستابيليزاتور دايوغ لي رونان كاملين راكم عرفتوهم، دايوغ لي رونان كيتباعوا بحال رونان اس رونان ام اكس و ام. نمشيو لهاد لو دومين ديال les petites caméras stabilisées. D'ailleurs, la team Xiaomi. Alors, les points positifs, on a appelé les points positifs, mais cela, la Osmo Action. Alors, la Osmo Action, on a les supports,
بحال جو برو كان عندك جو برو وبغيتي دوز لها اسمو اكسيون عندك الله كيعطيك دوز اكسيسوار مي عندك دوطخ اكسيسوار ديال لا جو برو تقدر تستخدم ديال الجيلي ديال اي حاجه فيكساسيون ديال الموتور ديال الطوموبيل. الوغ هادي حاجه مزيانه. ليكرون اللي دارو في لافون هاد ليكرون هذا هاد ليكرون تقدر تشوف اكزاكتومون شنو كتصور. دونك الا كنتي كتستعمل لو سيلفي ولا باش تكادري احسن حاجه اللي ما كايناش في لا جو برو باسكو الجو برو كيعطيك غير لوتونومي ولو نومبر دو فوتو. الوغ لي فوتو ديالها 12 ميغا بيكسل. الوغ هي اللي موان شير كو لا جو برو ناقصه على لا جو برو بشي 30 ولا 40 يورو. سلو موشن ديالها خطير على ديال جو برو. فيها واحد لو بتي بوطون هو هذا زوين باسكو كدوز من مود لمود تقدر دوز من مود رالونتي HDR فوتو تقدر تصور هنا ماشي ضروري تدخل المنيو ولا شي كومبليكي ديال جو برو حيت جو برو عندهم ان منيو كومبليكي. لوتونومي ديالها احسن ديال لا جو برو واخا كنوصيكم تاخذوا لي باتري ديالها زي دي هادي الباتري هادي حنا كنبيعوهم دايوغ مرحبا. الوغ لو فورما ديالها شنو كتصور en 4K HDR 4K P ou 4K EIS format ما عرفتوش انا EIS 1080p c'est-à-dire full HD jusqu'à x8 en slow motion ou stabilisation ديال psychopathe. franchement stabilisation على عين الروا وغنوريكم كيفاش كتستابيليزا ليماج. شكرا على الاهتمام بلاشين ديالنا. تابعونا في ميدينا ستريت. Donc Medina Street, bien sûr, prestations, formation, expertise, vente de matériel de drone, vente de matériel via les caméras, donc et représentant de la marque DJI Florale. D'ailleurs, il y a deux boutiques, une d'Afrique du Sud, une de Casa, il y a Diana. On a d'image joignable, alors je parle les coordonnées Diana. On a le tact, on a les comptes, abonnez, dans cette vidéo. Ça va la casse, abonnez. دير واحد عام بوست دير ابوني ودير هذيك لا بتيت الارم باش كل مره طلع لك فيديو ديالنا كل سيمانه تعرف بلي حنا برودوي جديد. دونك هذه بالنسبه للاوسمو اكسيون. دابا غنخرجوا ديريكتومون ليكستيريور ونوريكم اكزاكتومون شنو كاين. ميرسي بوكو تبارك الله عليكم. Ugh.